بتعرفوا شو، نحن بس لانه وصلنا بوقت متاخر، بس ان شاء الله بكره بكره. ايه بكره، بس خلونا نرتاح. حنكسر الدنيا بكره على قولة المصارع، حنكسر الدنيا، بس مو اليوم، بكره. اليوم لانه نحن تكسرنا، اليوم نحن تكسرنا وبكره نحن حنكسر الدنيا، تمام؟ بس خلونا، انا حرفيا صار فيني مثل مثل موبايلي، حرفيا صار فيني كيف طفى شحنه، وهلا هيك عم حاول انه اشحنه ويرجع يتعبى شحنه. انا حاليا لازم مشان شو؟ مشان يصير في طاقة لبكرة. بكرة بنبلش سياحة، سياحة وسفر. أول شيء أنا شفته مالي متعودة عليه، إنه السايق على اليمين وعلى اليسار. حاسة حالي كثير الموضوع غريب مبدئيا. اللي بالسوق قاعد على اليمين والدركسيون على اليمين ويقعد معه على اليسار، يعني عكسنا تماما. ثاني شيء الطبيعة بتجنن. ثالث شيء أمطار أمطار، wow wow، زائد إنه الجو حلو، يعني تخيل. وثالث شيء بدي أجرب كب علكة بالشارع. لا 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 لا، ليكو أكيد ما رح كب علكة بالشارع، بس حتى حتى علكة ممكن تلاقوه. فبكرة من بكره اول شيء يا لا كثير في مناظر حلوة، لا هيك كثير كثير هيك. من بكره بدي انزل على السوبر ماركت وشوف اذا عنده علكه ولا لا، قال لانه حتى ممنوع العلكه، يعني انه العلكه ممنوعة. انا هيك سمعت. فبكرة وانا هيك على فكرة انا من زمان سامعه هيك، بس انه يعني ما اخذت الموضوع بالموضوع لانه ما كنت يعني ما كنت اهتم، لانه ما كان عندي نيه بدي اجي على سنغافورة. فبكرة بدي اشوف انه عندهم علكه بالبلد ولا لا. يعني عم نمشي تحت النفق، حتى النفق عنده حلو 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 والله. مبدئيا لحد الان كل شيء عم نشوفه حلو. طبعا انا كل ما احكي شفق، قصدي عم شفق؟ نفق، انا عم شوف غفق. ضلنا نعرف نحكي على قولة نور وعم الشوفي، كل ما احكي بيطلع فيني. لا هو طلع عم يطلع على المراية، ما بيطلع فيني. طلع وراه. بس انا ليكم بالتعب حتى بطلت شوف، يعني بطلت ميز، تمام؟ بس والله العظيم انا يعني فرحانة ومبسوطة، بس بنفس الوقت تعبان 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 تعبان. اجري معضلين، بتعرفي يعني معضلين؟ كيف الواحد هيك لما يكون بتمرن squat هيك تماما هيك. بس والله الشوفير حريف سواقة، حريف، ما بيوقف لسيارة، بياخذ الطريق كله له، مستولي الطريق. طلعنا من النفق، بلشت الأمطار، سامعين صوت الأمطار؟ شيء أنا أول ما وصلت على الأوتيل حطيت الطاقية ونزلت، فقالوا ما في داعي، ما في داعي للطاقية لأنه ما في مطر. هيك نحن وصلنا على الأوتيل. يا سلام يا سلام يا جماعة على الأجواء. حبيت مبدئيا، أنا حبيت. هلا أنا ونوشة حنعمل دخول، تسجيل دخول على الأوتيل. شو؟ على فكرة الجو هلا انتو شفتوني حاطة الطاقية، يمكن بتفكروا برد. الجو جدا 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 حلو، كثير حلو. wow. بتعرفوا انا شو اللي حاببته بالموضوع؟ بكره بكره بالنهار بتشوفوا اللي حاببته بالموضوع، انه مطر زائد مع طبيعة. يعني تخيلوا ما احلى هذا الجو، انه مطر زائد انه الجو حلو ومو برد وبتلبسوا صيفي وشجر اخضر وطبيعة ورود، يعني والوردة يعني بذاتها جاي، يعني ما بعرف انا اكبر وردة يعني فهمتوا، يعني too much too much. هي الحركة هلا تبع هيك. يلا تحرك. واخيرا يا جماعة متت متت رعبة. تخيلوا كنا ماشيين انا ونور وهدوء، يعني هدوء، ما اسمع شي غير عم بيعمل مياو مياو بصوت عالي يعني، وانا كنت ماشية الاولى، قلت لها والله ما بمشي، والله ما بمشي، تعي امشي يا ابني. المهم طلع جايبين لنا الشناتي. وطلع موبايله عم يعمل مياو مياو. شو بدي اعمل؟ ضروري كثير افتح الشنطة اطلع مزيل المكياج والقطن وبيجامتي، غير هيك ما رح اسوي. تمام، غير هيك ما رح اسوي. احلى شيء انه نوشة استكشفت انه هون في سشوار. انا بالثلاث في سشوار، في برنوس. الاحتياط اجباري. حتى انا، ايه حتى انا مرة، مع انه الاوتيل اللي رحت عليه كان معروف، فتت ما لقيت سشوار، فانا انه لا، وقت اللي ما جبت سشواري ما في سشوار، عم دقيت لهم انه ليش ما في سشوار؟ فطلعوا هن النسيانين، بس اكلت رعبه يعني لازم نشف شعري، ليش ما في سشوار؟ okay، اول شي حطلع بيجاما، تمام، وحطلع هون. وهي حطلعها، حطلعها. لا انا مالي، ما حطلع حدا والله ما حطلع هذا ال bag كله، بس ما راح افرده اليوم، بكره. والعلكه مخبيتها بالشنطه. okay ما حطلعها، ما حسترجي اطلعها من الشنطة. ومشطي مثل ما قلت لكم، هاي ما راح نفردها اليوم لانه انا بس الاشياء اللي بدي استخدمها هلا. تمام، وبدي اطلع كمان ولا شيء، خلص ما راح اطلع شيء هلا. فجأة بتلاقوني مطلعة الشنطة كلها، هاي الحركات بلاها، وطلعت البيجامة والاشياء اللي بدي اياها كثير ضرورية. برجع بسكر الشنطة. هاي مفروض قيمة. بتعرفوا مالي خلق، خلص بكره ما في داعي هلا اكون كثير كثير على الليبرا، وانا تعبانة اليوم، ما في داعي لهالحركات. على جد يا نوري، الله انا بحب القانون، بس مو القانون ال over. بس والله عن جد لما بتروح على بلد والبلد تكون كثير نظيفة، راحة نفسية. مش يعني هلا اذا انت بتنامي على التخت كم دقيقة لحتى تنامي وتخفي؟ اضوي عليكي بالبيت. هي اذا طفت الكهرباء بالغلط مشان ما تخافي. فهن حاطين فيل كثير، هذا اللي بيطلعوه بالافلام. عرفتوا؟ اهم شيء ماكينة ال coffee. لا اهم شيء اشياء. هاي هلا بدي احطهم قبل ما انام انا. وهون تعي حاطلك عادي، بدك تشربي قهوة، تشربي شيء، كله. بس ال coffee وينه؟ هون. هي تفتح من هون او من هيك. بس انا اكيد لا ال coffee مو هون. عادي حاطين شيء. بس ال coffee حطيه هون. اهم شيء مشان بكره الفيق. ايه ال cute صغير. اشرب coffee، ننزل نفطر. قصدك بكاسة واحدة؟ هلا في من هيك كبسولات. انا لبست البيجامه بلشت صحصح، ما فهمت شو في. لا حاسه رح صار لي ساعة، اوف ماني قدرانة حضور شو لبست البيجامه صحصحت. لا هي الحركات بلاش، لازم تنامي ترتاحي مشان بكره هيك ترجعي قوية ما تقضيها نوم. طلع القطن، ما في داعي الاغراض كلها تطلع اليوم. منيح اللي حاطه البطاطات هون. لازم بسنغافورة دائما تكون وحدة بايدي، وانا نايمة وانا فايقة وانا عم باكل، فهي رح خليها بايدي دائما. تمام؟ مطاطة، لانه الجو هون يعني فجأة ممكن ترفعوا شعركم وعادي طبيعي ما يضلوا نازل، فممكن انتم بسنغافورة تشوفوا اسراء بس رافعة شعرها. هلا لا نرفع شعري مشان انا ماني مكترة يعني انه مكياج، انه حتى طبيعي كثير، انه شوي concealer و blush وال tint يعني طبعا راح. هلا شوفوا الفكرة انه انا الغرة ما بقى ترفع وصارت قصيرة، ما بقى ترفع مع الشعر، بس هنحاول نمسح. رتبهم ناحية كلهم مشان يكونوا كلهم موجودين عندي. ليكم مشان ما اكذب عليكم واقول لكم هلا انا بعد ما امسح مكياجي رح اغسل وشي، لا حامسحه بس بمزيل المكياج، تمام؟ وغسل ايدي وحاول احط راسي. اليوم ما رح نعمل عناية كاملة. اسراء انا والله العظيم والقران اللي عم بشوف سناب وبشوف كيف انا بعرف انا انه ما بعرف. عادي طبيعي طبيعي. الك وحده انت نامي هلا، لك انا مش انه ليش خفتي من هون؟ انه هيك فجأة كنت عم تاخذ صورتي، يعني ما توقعت تطلعي من هون، فهمتي؟ على فكرة هذا بيتسكر. هيك هيك اللي عندك بيتسكر. طبعا نحن عندنا الحمام مفتوح على الغرفة يعني. ايه okay. فمثل ما قلت لكم. يلا خلصي مشان انا كمان امسح وشي. والله العظيم قلبي صار يوجعني، زهقت، تعبانة صعبة. بس انا ما توقعت نجمة فيها شيء خفيف، انا ليكني حبي انا برج الدلو نجمي خفيف. يا عمري الدلو، يا عمري الدلو، يا عمري الدلو. طبعا انا ما بامن بالابراج، بس انه بس بامن ببرجي. okay. اها هلا يعني ما في داعي فرجيكم اسراء فارطه وقاعدة انه والله عم تغسل وشها بغسول البشرة، لا بس بمزيل المكياج، تمام؟ حتى كريم الليلي ما راح احطه اليوم. هلا هيك ونحن بما انه ب vacation وسفر وهيك، فعادي انه ما نهتم بالبشره شوي، عادي يعني. بس رغم هيك لا بنحاول يعني انه ما ننام بالمكياج، هذا اهم شيء. تليفوني ساعة أنا بالعادة بكون كثير كثير تعبانة. اقسم اقسم بالله بيفهموا حاطين لي شو اسمه مكواي. حبينا عارفين انه نوشة جاي لهون، لكن عارفين انه نوشة جاي لهون، فما لازم اي شيء يكون ناقص. اي والله. بس بتعرفي شو عن جد منيح، لانه انا والله بيفهموا. نور عندي فستان بده كوي. ايه خلص. قلت انه ممكن يعني ممكن يكون في مكواية. انت عندك فستان بده كوي؟ ايه. بيفهموا حاطين لي مكواية، لكن بيعرفوا انه انا اجي مكياجي قلت لازم اكل الكيك. هذا الكيك شكله هو مو كثير سميك بس انه حلو يعني. على فكرة بنطلع فيه هون. فقلت انه اذا كان في مطر او هيك بلبسه خلص هو حلو. يعني حتى لو الجو انه حلو بحس انه مو كثير سميك هو. لا مو كثير سميك. نور جايبه معها جاكيت حلو. مو تبع الثلج. فكانت عم تحكي لي بالطيارة انه هي جايبه معها جاكيت شتوي. على فكرة حزلي وين تعلقي. ايوه هون كان على فكرة مكانه perfect، مكانه perfect. يعني لا انا ما رح افتحها، انا ما رح افتحها. هي مثل ما هي بس عم بفتحها. حلو خفيفة. أنا شفت نور عم تطلع جاكيت التنور. شو انت كان عم تضبي اغراضك؟ لا لا لا، بس هذا الجاكيت لانه كان يعني قريب على وش الشنطة. قلت كيف عم تاكلي؟ عم تاكل كيك؟ لك عندي في هلا بطعميكي صمون وجبنة. اشتهيت على فكرة كثير اشتهيت. انا صراحة جوعانة والله، حسيت والله انا من هلا انا بس بجي انا غسل من ساعة حاسة حالي جوعانة. بعدين بنام على رجلي. فلقيت الكيك بوشي، بس انه فتحته وقعدت اكل كيك، بس يمكن لانه على الجوع طالع كثير طرية ومو حالي كثير على فكرة. دلع بس على فكرة طيب مع القهوة. هذا النور نورك حبيبة قلبي. هلا اما بالنسبة للامطار انا ما استغربت، لا بصراحة استغربت وحبيت بنفس الوقت، لانه لاول مرة بعيش جو انه مطر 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 والجو حلو. بس ما شاء الله المطر ما هدت. ما حتهدي على طول كده. انه هيك حتضل اسبوع كامل. يعني تخيلوا انه مثلا انا هلا ببلد المطر حيضله متواصل لاسبوع كامل، زائد انه الجو كتير حلو. انا هاي الشغلة كتير يعني حاسة عن جد تجربة جديدة، لانه ولا مرة صارت. يعني حتى بالسويد ايام الصيفية okay كان بالصيف ينزل مطر، بس انه مطر عادي يعني، بس ما شاء الله مو بهي الغزارة، ما شاء الله ما شاء الله عن جد. تقولوا على طول هيك عم تسمعوا خرير الماء بس من المطر. هلا بين العراق ودبي ما في وقت كتير، ساعة و36، معناتها ما في فرق كتير، بس هون ودبي في 4 ساعات، يعني 4 ساعات مناح. هلا الساعة 1:48، يعني حتصير 2، 1:48 بالليل. أنا هلا فايقة عادي. والله العظيم ضحكتيني. أنا وين ما أشوف مراية يلا صورة، حتى المراية هي ما وفرتها، يعني في المراية بس قلت لبكرة، في مراية كمان تبع الخزانة بس قلت يلا لبكرة. مستحيل إني أوفر مراية، يعني أشوف مراية وفرها، لا هذا الحكي مو عن سوسو. قلبكم أنا، الله يسلمكم انتو الكل. أنا نسيت لكم الله يسلمكم على قد ما انشلشت بالشاحن والموبايل. انتو تخيلوا إنه أنا لهلا شاحني 10%، لأنه لما جبت الشاحن حطيته لأنه ما فهمت أنا هو قلب لحاله، يعني إنه موبايلي ما بعرف بدي غيره، ضروري غيره، هو قلب لحاله، أنا ما عملت شيء، أو ممكن إيدي مثلا قلبته بالغلط، ممكن. المهم ما علينا، الله يسلمكم حبايب قلبي، خير قلبكم. أنا طبعا بيفرق، يعني أنا من امبارح عم بحاول لكم إنه في 4 ساعات بين الإمارات وسنغافورة. سنغافورة من امبارح، هلا من امبارح عم لمح لكم، بس أنا من اليوم عم أقول لكم إنه في 4 ساعات بين دبي وبين سنغافورة. ف okay بس.